اختراعات انجي. والله بقى ما طلعتش مولتو. ها الله عليكي، الله عليكي، الله تفتكر عليكي، بقى هشيلها هتشل؟ الله عليكي، هتتشل؟ الله عليكي. هي اكيد بالحس بتحسي. الله عليكي يا انجي، الله عليكي يا سيدي على المولتو، يا سيدي على المولتو. بص انجي بكون مساعدتها دلوقتي اتنقصت. ها استنى كلمة بالتانية طب دي الايس كريم برضه. يا جوجو، تعالى هات الايس كريم. لا خلاص بقى، اذا إيه؟ البطاريه فضيت بيسجل. استنى. هي سخنه للدرجه دي؟ وتقومي يا ما سيدي. نزلت. هي دي سخنه؟ حاسب. لا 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 لا، ده احنا لعبت معانا بقى. ايه ما استوتش. حلوه دي، حلوه ما حلوه دي. استوتش. ده ما بقى استوتش. المولتو. انت هتدخليها تاني؟ ما استوتش خلاص. مش شايفة؟ مشكله، انا هاكلها كده. ده بقى المولتو. ده المولتو بقى السايح. ما استوتش. لا استنى. ده المولتو بتاع بلاده، ودي لما امك تعمل لك مولتو في البيت. طب دي والله دي هتطلع احلى واحده فيهم. على مفيش. انا هاكل دي، احط الايس كريم طب هنا. ودي ما استوتش يا جو. لا ليه، دي حلوه دي. طب كلنا. لا انا هاكل دي بجد، دي حلوه. يلا جرب دي بقى، دي سخنه. سخنة. استنى اجيب طبق تاني. النهارده انجي مبدعه يا جماعه، والله ابداعات. لا بس بص، دي المولتو حتى باظ من جوه. ده بقى الفولكانو يا معلم. بص الفولكانو هنا ضرب. بس عليك يا جو. المنديل اتفرجي كده هتبوظيه. يلا روح هات الايس كريم. هتفتكر يطلع اوباز. لا بسرعه بطاريتها ليك بقى. الله عليك يا صح. اشمعنى دي استوت؟ سيبيهم بقى كده، انا هاكلهم. باي باي يا جماعه، عشان احط ايس كريم في البتاعه دي واكلها دلوقتي.